الرحمن الرحيم. بمساهمة المجمع تاع طحكوت محي الدين on mobilise les véhicules، ال personnel، باش يقوموا بتعقيم وتنظيف اسطح وشوارع، les emplacements تاع les gens وين يريحوا الشياب، وين يتوشوا دراري صغار، les passes تاع البيبان، les passes تاع الطوموبيلات، باش نحدوا من التنقل تاع الفيروس هذا خطير هذا اللي مكتسح العالم كله. ونطلبوا ان شاء الله، نطلبوا من المواطنين ان شاء الله يعاونونا برك بحاجه، يريحوا في بيوتهم، يسيو ينظفوا كيما اماكن les passes تاع البيبان وين يريحوا دراري صغار، ما يخلوهمش يخرجوا برا. يعاونونا وان شاء الله حنا رانا نقوموا بالمجهودات هذه على ربي ان شاء الله، ونشكروا رئيس المجمع ان شاء الله على هذه المبادره، وتبقى عليكم ان شاء الله انتم ثاني. les produits مع جافل والماء، راه قام كاع بالمهام تاعو. بلديه رغايه، رويبه، مستشفى عين طايه، دار المسعفه في سيركوف، ورانا لحقنا لعين طايه ورانا متقدمين بها كاع جميع البلديات كامل ان شاء الله.